Hi guys، كيفكن اليوم؟ بتمنى تكونوا بألف خير وانتم عم تتابعوا هيدا الفيديو. معكم فاطمة، فيديو جديد. هيدا الفيديو فيديو جديد عن SHEIN، بس هيدا الفيديو هيك جبت كتير اشياء cute ومتحمسه لحتى ارجيكم شو جبت. فقبل ما نبلش بهيدا الفيديو، ما تنسوا تعملوا لي اشتراك بقناتي و like، كمان ما تنسوا تفعلوا جرس الاشعارات لحتى يوصلكم كل شيء جديد انا بنزله. يلا خلينا نبلش بالفيديو ارجيكم الاغراض. اول شيء بدي ارجيكم اياه هو هيدا. هن هيك كل شيء جبتهم هلا هيك اشياء tiny وصغيره. فاول شيء هيدا اللي هو key chain holographic، هو اللي بيتغير لونه هيك، بس هو زهر يعني، بس انه بيتغير، عرفتوا اي ال holographic يعني. هيدا البوم للصور، تحطوا فيه صور كتير صغار. ما بعرف اذا مبين عندكم على الشاشة. من هون هيك بنفتحه، بنحط صور فيه. فبدي احط انا هيك كتير صور وخليه بالمفتاح. هول رح احط عليه هيك صور مميزة يعني، وصور كتير بحبها. فهيدا اول شي جبته. نفس الشي مثل الصورة، كتير صغير هو، للي حيفكره كبير من شكله هو، يعني انا تخيلته اكبر شوي على الصورة، بس انه كتير حلو. انا بدي اياه هيك انه قد المفتاح تقريبا، لما يكون شي كتير كبير يعني. فحبيته، بعطيه 10 من 10، كتير cute. وين المفتاح؟ فليكو كيف صار اصلا، كتير cute. ياي حبيت. هلا كتير متحمسة كمان لهيك احط بقلبه الصور. تاني شي جبته هو كمان هيدا شي key chain مثلا. هيدا شو بتتوقعوا هو؟ هيدا screwdriver، مفك للعوينات، لما تصير العوينات هيك طرية وبتصير بتفتح وبتسكر، عرفتوا كيف؟ فجبت هيدا لحتى يضل معي. ليكو بيفتح من هاي الجهة. لا وقع، ما بعرف اذا مبين، ما بعرف اذا مبينة، بس انه هيك. وفي هاي الجهة التانية اللي هي هيك مبرومة، ما بعرف اذا بين الفرق يعني، ما هو كتير صغير فما مبين. فانه هيدا اكيد رح خليه معي كمان هيك، ما بعرف، cute، رح احطه هون. هي صار هون زيادة معن. هاي كمان التانية اكيد بعطيها 10 من 10، هيدي ال screwdriver لانه كتير cute. وفي هاي يلي هي كمان لل key chain، مثل كل شي لل key chain. هيدي هيك كيف شكلها، مثل ال galaxy المجرة هيك شكلها، فكتير مهضوم شكلها. هي هيك بتجي مدورة دائرة من النص، بطل الشكل هيدا، بس من هون ليكو. حروح طفي اللمبة لان شفت انا محطوطة على الصورة اللي ب SHEIN انه اذا طفيتوا اللمبة بتبين هيك لونها اخضر، فرح طفي اللمبة وبجي. هو هلا انا من عندي مبين انه اخضر لونه، بس شوي وكتير مغبشه، كتير مغبش شكلها يعني، ما مبينة هي مثل ما كانت مبينة بالصورة هون، يعني اللي هن حاطينها مبين شكلها كتير حلو بالاخضر، بس ما شكلها عن حقيقة مثل الصورة بس تكون عتمة. فهيدي بتاخد 8 من 10. ما بعرف ليه اعطيتها هون 8 من 10 مع انه قلت لكم هي منا مثل الصورة، بس يمكن كنت مبسوطة بشكلها بالضوء لانه كنت بعدني جايبيتها. فلا بعطيها 4 من 10، و4 من 10 زيادة عليها كمان. خليني ارجع ضوء الضوء. شو رايكم بال key chain؟ صار شكلها cute صح؟ اوه لقيت معي ملكة. تفضلوا تفضلوا ما تستحوا. This is for you. بعرف مستفزة هالحركة انه بكون عم اقول تفضلوا وانتو انه عن جد. اوه شكرا ميمونة، عملت لي شاي عشان اتدفى عشان في برد، فمشروب الفيديو هو شاي بس سخن فما حاشربه هلا. هيدا كمان هو key chain بس منه الي، جبته للولو لاختي، بس بدي ارجيكم اياه يعني لانه بلكي حبيتوه تطلبوا منه. ففي هيدا يلي هو boba tea. لولو بتحب حس اللون الزهر وبتحب الدباديب وبتحب النسكافيه لولو وال coffee وهيك، فجبت لها هيك شيء boba tea. هي مش boba، boba tea. في boba tea وفي هيدا الدبدوب الصغير، ليكم ماكيته. على فكرة انا بعدني ما دايقه ال boba tea عن حقيقة، ما بعرف كيف طعمته اذا طيبة ولا لا، ما بعرف اذا هو overrated، بحس ما ححبه. انتوا اذا دقتوه اكتبوا لي اذا طيب ولا لا boba tea. وفي هلا هيدا بطل في key chains وخلص. في هيدا ال key chains كلهم هيك حبيتهم وبعطيهم 10 من 10 الا اللي قلت لكم عنه. وهلا هاي يلي هي porte-monnaie، ليكو حاطينه بورقه كثير رقيق. في هيدا هيك شكله، ليكو ما احلى شكله، كثير مهضوم، كثير حبيت شكله، هيك simple minimalist صغير. انا بحبهم اللي هيك بيكونوا صغير. مكتوب عليه، ما بعرف شو مكتوب عليه، يمكن South and and kangaroo، حاطين and مرتين، هاي and هون وهي اللي حد وينها هون كمان and، فاثنين and، South and and kangaroo. المهم ما بهمنا، ما علينا. هيدا شكله كتير cute بس كتير رقيق، يعني اذا بدكم تحكوا على ال quality لا مبين انه كتير رقيق. اصلا كل شيء ب SHEIN بتجيبوه بيكون رقيق، كل شيء جزادين و porte-monnaie وهيك، وبتفتحوه هيك بيكون في جهتين لل cards هو اكتر شيء والمصاري بس، يعني ما بسع كتير اشياء. هون هاي جهة صغيرة من هون، وفي هاي الجهة الكبيرة. يلي هي هيك. حبيته، بعطيه 10 من 10، كتير هيك مهضوم وحلو وصغير. هي هيدا جزدان القديم اللي كنت احمله، بس بحبه يعني، بضل هيدا ال favorite of all time. هلا يمكن نرجع له بعدين، بس حبدلهم هلا بها عشان هيك جديد، فلا انبسط. طلعوا كم ID card عندي للجامعة. ما تركزوا على الصورة، ركزوا، ما بأثر، ما بهمني، عادي. هاي انا بحبها. حطيت اغراضي بقلبه بس ما بساع كتير، فيمكن ارجع لهيداك الجزدان القديم، بس هلا خلص هيدا. وكمان هيدا بلابق للجزادين اللي عندي انا، الجزادين اللي عندي شكلهم هيك crocodile، فانه هيك. هلا في هيدا يلي هو cover تليفون. في عنا هيدا ال cover يلي هو cover مراي. انا اول ما شفته، اول ما فتحته وشفته، فكرته هيك شكل سناب شات، عرفتوا سناب شات filters بس يكون الوجه هيك، فكرته هيك لانه كان يعني شكله مش ظابط، مش ظابطة المراي. بس شو، بس حطيته على التليفون لا زبط الشكل وكان منيح، فكتير حبيته، كتير حبيت الشكل. ليكو هي، ليكو هاي انا هون. فحبيته لهيدا وكنت حاطيه 10 من 10، بس لانه اول ما جبته الكبسات اللي هن بيوطوا الصوت وبعلوا الصوت ما بيكبسوا، كتير قاسيين يعني لينكبسوا، وما حبيت هيدا الشيء. قلت بلكي لانه جديد، ضليت عم جربه، ضليت حطيته عندي على التليفون بس ما مشي الحال وضلهم هيك قاسيين، فهيدا الشيء خلاه يصير 7 من 10 ويمكن 6 من 10 لانه كتير حلو. ولو كان ما في هالمشكلة كنت على طول حضل حطيته بالتليفون، بس من ورا هالمشكلة ما عم حطه ابدا بالتليفون، يا دوب يعني بعطيه 6 من 10 من ورا هالمشكلة بس. برد الشاي صار فينا نشربه. اطيب شيء بالشتاء الشاي والجوز مع بعض. هلا كمان في هيدا الشيء، هيدي فتحيتها من العلبة. المهم هيدا هو سيلفي، شو بيقولوا له، selfie ring light. فمثل اي شيء بجيبه من شي ان ما كان له بطارية، فانا حطيت له بطارية. المهم هاي البطارية بتنحط له، بتكون دائرة صغيرة عرفتوها، بيضوي وبيتقوى 3 مرات، مرة ومرتين وثلاثة. حبيت جبته لانه بس بدي اطلع لبرا بالليل، فانه بضوي هيدا بتطلع الصورة حلوة. فهيدا كتير مفيد لوقت ما يكون في عتمة وما بدكم تصوروا videos لليوتيوب او للانستغرام او لاي شيء. فهيدا بعطيه 10 من 10، او لا رح اعطيه 9 من 10، لان كل شيء ما له بطارية حاعطيه 9 من 10، لانه انا عم بيستفزني الوضع انه ما عنده بطارية وهيك. بس هاي هي نفس الشيء كمان مثل الصورة وهالقد حجمها يعني، فهيدي بعطيها 9 من 10. خلينا ننتقل للشيء اللي بعده اللي هو last but not least. انا تركت الاحلى شيء للاخير اللي هو هيدا الشيء الحلو. تتوقعوا هيدا شيء كنت ناطريته من زمان كتير كتير. للي ما بيعرف منكم، عملت على الانستغرام انا page، هي stickers shop اللي عم بحكي لكم عنها لل page، لانه هيدا الشيء خاصة بال page. هن stickers هيك صغار، فانا كان على بالي كتير انه اجيب شيء حطهم فيه لل stickers، ما خليهم هيك. فانا على فكرة هيدا حطيته بس لحتى احمسكم، بس انا فتحتها من قبل. شو بتظنها؟ جوارير. ليكو حاطه فيهم كل شيء stickers. يعني انا كل مرة لما كنت ارتب ال stickers كنت احطهم هيك كل واحد لحال، ارجع بعدين جمعهم كلهم احطهم بنفس ال file. فقلت لا، هيدا الشيء عم يستفزني كثير، بدي جارور لإلهم لحتى هيك يعني دغري لاقي الاغراض ويكون كل شيء لحال. يعني مثلا هون حاطه هيك الورود كلهم مع بعض، هون كل الاكل والنسكافيه وال coffee مع بعض، ما بعرف اذا مبين، وهون كل الفراشات مع بعض. وهيك كنت ناطره هول الجوارير من زمان كثير ليوصلوا، اخيرا اخيرا وصلوا. بتعرفوا انتم شي ان طلبياته بيعذبوا الواحد ليوصلوا، بطولوا كثير. وهيدا مليون من 10، اكيد مليون من 10. وهول هن كل الاشياء يلي جبتهم من شي ان. صراحة حبيتهم انا هيك صغار و cute. بتمنى تكونوا انبسطتوا، بتمنى يكون عجبكم هيدا الفيديو. اذا انتم مش مشتركين بقناتي اشتركوا، وكمان اعملوا لي like على هيدا الفيديو. اشوفكم بالفيديو الجاي، bye bye.